اللي انواع الزيت، انواع التمن، المعجون، الشعرية، يعني كل الملتزمات اللي تدوها بالبيت هي موجودة ما شاء الله. حتى الشعرية الجوكر موجودة، وتمن الجوكر عندهم، وعندهم انواع هواية، شو تريدون انواع موجودة عندهم، كل النوعيات اللي تريدوها موجودة. انا تعرفون افضل دائما تمن الجوكر، بس هم عندهم نوعيات التمن اكثر من 10 نوعيات، وعندهم انواع الشعرية والمعجون والشكر والزيت والباقوليات والمعلبات، كل شيء ما شاء الله تبارك الرحمن، كل شيء موجود عندهم. حتى هذا قسم فحم، عندهم كل الاحذية، شحاطات عندهم، الاحزمه cosmetic نسائي. cosmetic اريد ركزونا ركزونا. ها. ركزونا اريد. cosmetic نسائي. هسه عوف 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 عوف. انا اسمع العالم تقول عروض عروض. منو؟ شنو العروض؟ العروض؟ اسمع العالم تقول وين هذا العرض، وين هذا العرض؟ مال مول دبي؟ إيه، شنو هو؟ خميس وجمعه عنده عروض. إيه. تعال شوفك العروض. وعندهم قسم كامل ما شاء الله تبارك الرحمن، انواع المكيفات والعطورات والزاهي والشامبوات وكل شيء تريدوه موجود بالماركات العالمية والماركات العادية وبانسب الاسعار. عمي، اللي ما يجي هنا عمره خسارة. هذا شنو هذا؟ حتى اكسسوارات مال ما مصلح مال موبايلات. مصلح؟ مصلح عمي. لا. مال موبايلات، حتى سيم كارتات عندهم. أوف. يعني لا تروح للدواسه ولا تروح ما اعرف وين، اشتري من الخط مالك نظامي. واول ما طبينا المول حمزة يدور على العروضات، وهاي العروضات كلها قدامكم. اول ما تطبون مول تصير مقابلكم، كلها انسب الاسعار وارخص الاسعار، والعروضات يوم الخميس والجمعة. بسرعة على الحمام وارجع. يلا روح انتظر. هسه ما تاخر، ها؟ هسه اجيب. اكتفيت اني، خل اشيل هنا واقلع للبيت. يابا هذا الحساب على ابويا. على ابوك؟ ايه. هذا هو غادي هسه يجي. هذا هو. يلا، في امان الله. يلا سيف، وصل حمزة على السيارة. ايش تاخر ابو حمزة؟ يلا راح حجي، وين حمزة؟ طلع راح. وين راح؟ راح على السيارة. اعطاك حساب؟ لا ما اعطاني، قال على ابويا. ما انا قلت لك خذ من عنده حساب. هو قال على ابويا، ايش علي يعني؟ والله عليك، استغفر الله العظيم. هذا وين راح؟ راح والله راح أبو. ايش قد حسابه؟ 80,000. ايش قد؟ 80. ولا يابا ما ليش 80؟ اخذ هذا ابو حمزة، اخذ لحم واخذ جبن ولبن وبيض. زين ما إيش عنده عليه وين اخذ؟ والما عنده 80 شلون؟ ما عنده يشتغل عندنا. اشتغل عندكم كم يوم؟ اسبوع كامل. اسبوع كامل ظل هنا؟ اسبوع كامل ظل عندنا ابو حمزة. وين القسم تخليني؟ ايه القسم اللي يعجبك انت. يعني بكيف يعني؟ كيفك اختار القسم، بس المهم والله. اسبوع انت عندنا. والله حمزة انا السنة ما اطلع برا؟ لا ما اطلع. سد الباب. والله حمزة انا حاشتغل بقسم الدجاج. اي هذا هو. انا غادي. ابو حمزة يومكم دير بالكم عليه.